اقول لك على مود نذر، انا ناذر لابني. نذر ايش؟ نذر. اي. نذر، عندي واحد من ولدي قوة نجح من السادس، كل سنة انقي عليه وعلي ما ينجح. الحمد لله، قرت عينك. بعدين قوة نجح، نذرت له بعير. ما شاء الله، ما شاء الله. زين. اي هو. اجل قلت له لوجه الله اذا نجحت انذر لك بعير، انا نذرت له نجح السنة. زين. نذرك شرعي لو عرفي؟ والله ما ادري سيد، انا ايش لوجه الله انا نذرته، قلت لوجه الله اذا نجحت السنة اسوي لك بعير، هسه هو نجح، بعير ما عندي وحاير. زين. بالله العظيم سيد حاير بروحه. من باب اللطيف ابو عبد الله اقول ابنك ايش قد وزنه؟ كبير عمي. كبير. كم ساقط بالسادس؟ كم سنة بالسادس؟ سنتين. مو هواية، زين مو هواية. ميس من عنده انا والله ميس من. على اي حال النذر مو واجب عليك يا ابو عبد الله، ريحتك ان شاء الله. النذر مو واجب عليك لان هذا نذرك مو شرعي، بس انت على اي حال انطي فد شيء ولو هذا على اي حال على بسبب نجاح ابنك سوي لك فد ديج فد دجاجه، وان كان الله وجهك سيد. البعير مو واجب عليك. حياك الله عينك.